الذين آمنوا وكانوا لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات ذلك هو الفوز العظيم.
شاء الله. لا تبديل الله ما شاء الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا بسم الله